يشترون به ثمنا قليلا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه أولئك هم المتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى تذكر باب أخبر عن الصوت كدوني مقدار يوحي أو دمدي متصل أو دمدي منفصل مقدار وألفة أو دمدي لازم مقدار دريبا بدين بنسيب تبدأ نمبري كتني من دانا وارد استخدم نمبري كتني هارد يفكر روان يا تندمت بوجباني كتاسو قادر لكي تبقى خبرنا من بار بار تك إعلان تو تصدق خبري ودمر قوله شنبري كركي ودم خانه دمري متصل أو منفصل مقدار بألفة تقولني مقدار يوم ألف أو دمري لازم مقدار دريك ألف. سورة هود آيات نمبر 108. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض. وأما الذين صعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إن ربك فعال لما يريد. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض عطاء غير مجدود فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء مما يعبد مد متصل مقدار ومد منفصل مقدار توسط. كم بنا فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبد. أما الذين سعدوا ففي الجنة. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض عطاء غير مجدود
إن ربك دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجنون فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لنوفوهم نصيبهم غير منقوص ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكوا النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. السؤال الثالث وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض لا إلى الله تصير الأمور بسم الله الرحمن الرحيم حميم والكتاب المبين إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين وكم أرسلنا من نبي في الأولين صدق الله
الله العظيم.